السلام عليكم مشاهدي الكرام. الا كنتو غادي تسافروا اول مره، هذا الفيديو اكيد غادي يساعدكم. غادي نعطيكم مجموعه ديال الخطوات اللي مهمه اللي خاصك تتبعها باش تحظى بسفر ممتع وما يوقع لك حتى شي مشكل على مستوى المطار، سواء بالمغرب او بالبلد المستضيف. فاول الخطوات هي التاكد من الحقائب ديالك والوزن ديالهم، في حاله اذا كانت عندك حقيبه يدويه وحقيبه الظهر فتأكد أنها تكون مطابقة للمعايير الخاصة بشركة النقل، لأنك تختلف من شركة أخرى. فأهم الخطوات هي صرف النقود، وتكون عندك التيكيت تحتفظ بها لأنها غتحتاجها في الديوانة، ولا تكون عندك البطاقة الدولية للسحب الأوتوماتيكي، وهذه كنفضلها لأنها خيار جيد غادي يساعدك بشكل كبير في البلد المستضيف اللي أنت متوجه ليه. فخاصك تجي للمطار بوقت باكر، تقريبا واحد ساعتين الى 3 ساعات قبل موعد الرحله. فهنا كتوصل الباب ديال المطار، غادي دوز البوابه ديال التفتيش الاولى اللي فيها الشرطه اللي كيقوموا بعمليه المسح بسكانر وكذلك الجس، وكيسولك بعض الاسئله الوجهه ديالك والمده اللي غتقضيها. من بعد ما كيقوم بالتفتيش ديالك كتدخل المطار. هنا خاصك تبحث على المكتب اللي تابع لشركه الطيران اللي حجزتي بها، كتشوف اللوحه الخاصه بالرحلات، كتوجه لهذا المكتب، كيتاكد من الحقائب ديالك، كيتسلم من عندك الجواز سفر بالاضافه الى البوردين باس. هنا كيشوف الاسم ديالك في اللائحه اللي عندهم. بعد كيتفحص الوثائق، كيدون فيها واحد المجموعه ديال المعلومات. في حاله اذا كانت عندك حقيبه ديال 10 كيلو ولا 20 كيلو فهنا كيتسلمها منك باش تمشي للامتعه. في حاله اذا كانت عندك حقيبه ديال الدار ولا حقيبه يدويه فيمكن لك تحملها. هنا من بعد هذه النقطة كتوجه للنقطة الثانية، هي الديوانة. الديوانة كيسولوك شحال ديال الفلوس غادي بها، واش عندك البطاقة الدولية اللي تسحب الأوتوماتيكية. كتدلي عليهم هذه المسائل. من بعد كتمشي لعند آخر نقطة للتفتيش، هما رجال الأمن ولا الجهاز ديال الأمن. هنا كتسلموا الجواز السفر ديالك، كيقوم بالإجراءات القانونية. من بعد كدوز للبوابة أو الصال دومباركومون وكتنتظر الطائرة ديالك. كيف ما قلت لكم، اهم حاجه قبل ما تجي للمطار فخصك تشوف الوثائق ديالك كامله بما فيها الباسبور وكذلك الحجز الفندقي، بالاضافه الى البيي ولا الخاص بالطياره ديالك عند العوده. لان النقطه الصعيبه هي ملي كتركب في الطياره وكتمشي للبلد المستضيف. فمثلا كتوصل، وهذه وقعت لي انا شخصيا، السيد اللي كان قدامي ما كانش عنده الحجز الفندقي وما عندوش الاستضافه، وبالتالي تم الارجاع ديالو. فهنا الموظف ديال الشرطه في البلد المستضيف كتعطيه الباسبور، كيسولك شحال المده غادي تقضيها، وكيقول لك اعطيني الحجز الفندقي، اعطيني كذلك شهاده التامين الخاصه بالسفر، اعطيني كذلك البي ديال الطائره ديال العوده. في حاله الا ما كانوش عندك هذه الوثائق فهنا تقدر يرجعك من المطار وما غتستافدش من الاجازه ديالك ولا السفر ديالك للخارج. فملي كدوز هاد المراحل كتمشي لعند الديوانه. في بعض الحالات ما كيقلبوش، ولكن في اغلبيه الحالات راه كيقلبوا، كيسولوا كذلك على شحال ديال الفلوس هاز معاك، واش عندك بطاقه دوليه للسحب الاوتوماتيكي ولا لا. ملي كدوز هاد المراحل كتخرج، كتمشي مباشره للوطيل ديالك اللي حجزتي فيه وكتستقر. هنا كتكون الامور كلها استوفيتيها، ولكن كتبقى واحد جوج الخطوات اللي جد مهمه اللي غتسهل عليك وغادي تخليك تستافد من الاجازه ديالك بدون مشاكل. فاولها هي شراء بطاقه سيم او شريحه اتصالات تقريبا ب 10 اورو، بالاضافه الى بطاقه التنقل نافيغو. هذه البطاقه ديال التنقل نافيغو فهي غتسهل عليك بشكل كبير التنقل في واحد المجموعه ديال المعالم السياحيه. نتمنى ان الفيديو كان نال الاعجاب ديالكم. ضغطوا على زر لايك، مشاركه، والى اللقاء.